يا جماعة حبيباتي، قولوا لي شكون يقول لي هذا الكاطو بالزيت والماء، بالزيت والماء، لا بيض لا خميره لا سكر، لا bien sûr درنا له sucre glace من فوق bien sûr، mais روعه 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 روعه، on dirait بوسو لا تمسو. الجزائريين يعرفوها هالكلمه، واش معناها تاع كاطو بوسو لا تمسو. واش نقول لكم، فنجان قهوة. باش نحكي لكم، قهوة بمزهر والسكر طايب فيها داخل. mais ال gâteau نقدرش نوصف لكم على الكاطو، على هشاشته وعلى بنتو. انا اليوم درته كيفاش نقولوا بقشور تاع الشينا، تقدروا ديروه surtout بالقارص، يجي بالقارص يجي روعه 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 روعه. هز لكم déjà واحدة، نسمح لكم. يذوب، تعرف اش معناها كلمة يذوب وحده؟ اقسم بالله العلي العظيم يا بوسو لا تمسو جاي تهزو tout de suite. درك كون غير نطيح فوق هادو دوك tout de suite يتكسروا لي الاخرين. شوفوا كيفاش يجي خفيف من داخل، شوف روعه روعه روعه، بالزيت والماء فقط. يا سلام.